بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم عبد البصير من شركة البخاري. اليوم احنا في مدينة طرابزون شمال تركيا، تحديدا في منطقة أكيزة. منطقة أكيزة معروفة بجمالها، هدوءها وطبيعتها. مثل ما تشوفون حواليننا كلها طبيعة خضراء، وأيضا إطلالة البحر الأسود. عندنا اليوم عرض مميز جدا، مثل ما قلت في قلب منطقة أكيزة، بإطلالة ساحرة على البحر الأسود. عندنا فيلتين معروضة للبيع، مبنية على مساحة تقريبا 650 متر مربع كل فيلا، مساحة البناء طبعا، وأيضا مساحة الأرض 2500 متر مربع. طبعا الفلل تقريبا شبه جاهزة، 80% خالصين، باقي الشغلات متبقية، الشغلات البسيطة طبعا راح تشوفون بعد شوية في المقاطع. طبعا لها إطلالة جميلة تطلع على الطبيعة، وأيضا مساحة الأرض كبيرة، تقدرون تشوفون حدود الأرض منه بالراحة. بإمكانكم تزرعوا أشجار أو تزينون اللي تبغون فيها، بإمكانكم تحطوا مسبح. طبعا احنا راح نصور لكم فيلا واحدة، لأنه الفيلتين نفس التصميم وأيضا نفس التفصيل. خليكم معنا عشان نشوف باقي التفاصيل. مساحة الأرض 2500 متر مربع، فيلتين، كل فيلا فيها 8 غرف وصالتين واسعة و8 حمامات أجلكم الله. طبعا 2500 متر مربع تعتبر مساحة ممتاز جدا، يعني تقريبا كل فيلا لها مساحة خاصة 1250 متر مربع. إطلالتها مثل ما تشوفون على بحر الأسود وأيضا على مدينة طرابزون. أمامنا تشوفون منطقة بشيرلي هنا، إطلالتها جميلة وأيضا هدوء تام. طبعا تحت في مزرعة ثانية خاصة للفيلا، تنزلون بالدرج من هنا، زارعين فاصولياء الوقت الحالي طبعا، وفي أشجار ثانية كلها أشجار فواكه. مساحة المزرعة أيضا ممتازة جدا، وأيضا مثل ما تشوفون في مزرعة خاصة فوق هنا. طبعا مقفلين حدود الأرض بسور الحجري. طبعا لا ننسى أنه الشغل الحجر مكلف جدا لأن كله باليد، وأيضا هنا كمان السور هذا كله شغل أحجار. إذا نزلنا تحت تشوفون بشكل أوضح. ننزل نشوف المزرعة اللي تحت. طبعا مثل ما قلت لكم هالجدران يا اخوان يسموه استناد دور، عندنا مكلفة جدا، على اساس يرفع كل هذه الاماكن يبغى له العرض يكون تقريبا 3 امتار او اكثر حتى بعض الاحيان، هذا ما ادري كم عرضه. كل شغل يد، يعني المكائن ما تقدر تضبط بهالشكل، عشان كذا مكلف. والجدار هذا دار مدار حدود الارض مقفل فيه. طبعا في جدران هنا، وايضا في جدران تحت، كل جدران بهالشكل مقفلين.
طبعا ما كملوا الفيلا بالكامل، شايفين حاطين أماكن يحطون سور حديدي هنا بالكامل، والأرض خلوه مستوي. في مساحة كبيرة جدا هنا، مزرعة كبيرة جدا ما شاء الله. هم زارعين فاصوليا، وفي شجرة هنا ما أدري شجرة إيش بالضبط، ولكن كلها فواكه. وفي أشجار خلف هناك طبعا تابع للمزرعة. الشغل كل هذا جديد. طبعا هنا في نعناع مثل ما تشوفون، مزارعين لنفسهم كل هذا. والأشجار هذه يسموه لهنة، يعني شيء عايد لأهل طرابزون. مزرعة كبيرة، والطالة حتى من هنا ما شاء الله إطلالتها مفتوحة. الحدود طبعا مبين واضح بشكل جميل. هذه الفيلا الأولى، وأيضا عندنا الفيلا الثانية على يميننا، نفس التفصيل نفس التصميم نفس المساحة. احنا بنصور لكم الآن الفيلا اللي على يميننا. تعالوا معنا نشوف داخل الفيلا. مدخل الفيلا من هنا مثل ما تشوفون. طبعا الفيلا 80% جاهزة، باقي 20%. وأيضا المساحة الخضراء تحتاج طبعا تشتغلون فيه حسب رغبتكم تضبطون. خلونا نشوف داخل الفيلا. مدخل الرئيسي للفيلا، الفيلا فيها أسانسير، طبعا حاطين مكان الأسانسير مجهزين. تعالوا معنا مدخل الفيلا. طبعا أول ما ندخل عندنا مكان تفصيل الدواليب هنا، انتم شايفين مستخدمين مكان للدات إضاءة مخفية. مكان واسع جدا مثل ما تشوفون. حاطين مكان الأسانسير هنا 4 أدوار. احنا الآن في دور الثاني نعتبر، أو نقدر نقول الدور الأول وفيه -1 ناقص 1 أيضا. ننزل نشوف بعد شوي تحت. هنا أمامنا أمام المدخل مطبخ أيضا بمساحة كبيرة جدا ما شاء الله. الدواليب جابوا بس ما ركبوا إلى الآن، ولها إطلالة ممتازة. وأيضا بلكونة كبيرة نوريكم إطلالتها من صالة الجلوس. تعال نشوف الصالة. صالة الجلوس بمساحة ما شاء الله تبارك الله كبيرة جدا واسعة، وأيضا بالجبسن بورد مسوين أماكن لإضاءة مخفية. إطلالة على بحر الأسود، بالإضافة إلى طبيعة جمال شمال التركي ما شاء الله. طبعا ميزة الفيلا إنه أمام مباشرة في وعر، ما في إمكانية بناء. حتى لو بنوا طبعا أمام الفيلا في أرض تابعة للفيلا هذه، فالأمور ميسرة بإذن الله. مساحة البلكونة مثل ما تشوفون، المساحة كبيرة جدا ما شاء الله تبارك الله. في عندنا دور العلوي بلكونة مساحة أكبر من هذا. نطلع نشوف بعد شوية. طبعا الدور الثاني اللي احنا فيه الآن عبارة عن حمام أجلكم الله، أسانسير، مطبخ، بالإضافة إلى حمام. بإمكانكم تفصلون هنا دولاب. هذا المكان حمام أجلكم الله. حماماتها كبيرة جدا بتشوفون بعد شوية الأدوار العليا. تعالوا نطلع الدور العلوي مع بعض. طلعنا الآن الدور العلوي. الدور العلوي عبارة عن 6 غرف و5 حمامات أجلكم الله. عندنا هنا غرفة للأطفال، غرفها مساحتها ممتازة جدا. غرفة النوم الثانية بمساحة طيبة أيضا. هنا غرفة كبيرة جدا، ممكن يصير غرفة تغيير الملابس، بالإضافة إلى حمام وشاور خاص.
نشوف بلكونتها. ما شاء الله لا قوة إلا بالله، اذكر الله يا إخوان. إطلالتها جدا جميلة وعلى البحر. طبعا أمامنا كلها مزارع بندق، وأيضا تشوفون نحال أمامنا، مزرعة نحل. منطقة هادئة جدا ما شاء الله. تعالوا نشوف الغرف الثانية. غرفة النوم الثانية أو الثالثة بالأصح، مع إطلالتها الساحرة ما شاء الله تبارك الله. غرفة النوم الرابعة بمساحة كبيرة، إطلالتها من جهتين، تقدرون تستمتعون ببلكونتها الإطلالة، وأيضا من داخل الغرفة. طبعا مزرعتها تشوفون بوضوح كبيرة جدا ما شاء الله. المزرعة اللي تحت أيضا كبير. تعالوا نشوف غرفة النوم الثانية. هذه لها حمام وبانيو مستقل. طلعنا من الأسانسير هنا، عفوا طلعنا من الدرج هنا، الأسانسير. غرفة النوم. طبعا هذه الغرفة صغيرة شويتين، لها بلكونة صغيرة، إطلالتها جانبية. هنا مكان المروش، في حمام رئيسي هنا، حمام كبير جدا مثل ما تشوفون. هنا المرحاض أجلكم الله. هذا مكان للشاور جدا كبير. نطلع الآن الدور الأخير. الدور الأخير عبارة عن صالة كبيرة جدا، وأيضا حمام. طبعا وإحنا طالعين تشوفون حاطين زجاج هنا، هذا بيعطينا إنارة طبيعية بالنهار، شكلها أنيق وجميل. مسوين هنا بجسم بورد مكان للثريا عشان يكون فيه إنارة بالليل كمان. طلعنا بالأسانسير الدور الأخير. هذه الصالة كبيرة جدا، ومزينين السقف بهالشكل ما شاء الله. هنا بإمكانكم تحطون دولاب مفصل، طبعا هذا حق تدفئة، توزيعات تدفئة. هنا عندهم مكان للمخزن، ونقدر نقول غرفة الملابس أو أيا كان، ما أدري هم إيش بالضبط خططوا له، بس في مكان طيب هنا كمان. أنتم بإمكانكم إذا ما تبغون تكسرون الجدار وتوسعون الصالة. هنا هم مخططين على مطبخ صغير لهم، طبعا في مساحة طيبة أيضا هنا، بالإضافة إلى حمام مع بانيو. خلينا نشوف البلكونة الرئيسية. طبعا البلكونة أول شيء بإمكانكم تقفلون بالزجاج، يكون مستقل ولا يتوسخ المكان بهالشكل. كبيرة جدا البلكونة، وإطلالتها بانورامية مثل ما تشوفون ما شاء الله تبارك الله. إطلالتها جميلة ورائعة جدا ما شاء الله. في فيلا تحت مثل ما تشوفون. هنا البيوت كلها 3 أدوار 4 أدوار كحد أقصى. تكاثف العمران تشوفون تحت، أما فوق إلى الآن ما وصل. منطقة جميلة، مساحة الأرض كبيرة، يعني اللي يبي سكن لعائلتين و3 أوائل حتى، يعني هذا المكان مناسب لهم. وأيضا اللي يبي يطلع جنسية، يمكن نطلع ل3 أوائل جنسية بالراحة من هنا. وصلنا إلى نهاية المقطع، نشكركم على حسن المتابعة. وإذا عندكم ملاحظات تتمنى تتواصلوا معنا عن طريق الواتساب أو تكتبون في التعليقات ملاحظاتكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة، ونراكم في مقطع آخر. في أمان الله.
عرض نقرا